السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. ف اللغة العربيه، coefficient ديالها هو 2، الدروس ديال deuxième année و ال site اللي تقدروا تستعملوا. بالنسبة هذا ال site راه يصلح لكل شيء، فهو الو سكول. الو سكول فهو فيه كل شيء. بالنسبة لل français، المعامل ديالو 3. كاينين شي وحدين اللي كيقدر يكون ما بين 3 و4، غير ردوا ليها البال. بالنسبة للدروس فهما ديال deuxième année. وبالنسبة les romans، عندنا ما كيكونش عندك les romans ديال première année، لا، غادي ردوا ليها البال. كيكون عندك الدروس ديال deuxième année، donc تيكون عندك Candide ou l'optimisme، Il était une fois un vieux couple heureux ou le père Goriot. غنجيو الاسلاميات، ال coefficient المعامل ديالو هو 2، الدروس ديال deuxième année. وبالنسبة للسورة فكتكون سورة ياسين. حتى لهنا مزيان. بالنسبة حيت كي الناس كيكون عند première année سورة يوسف، نتوما الناس اللي باغيين يديروا bac libre فكتكون سورة ياسين. بالنسبة للدروس ديال الاجتماعيات والجغرافيا، الناس اللي عندهم الاجتماعيات والجغرافيا في deuxième année كيكون عندهم الدروس ديال deuxième année. بالنسبة لل droit، المعامل 1، وكتكون TVA و l'impôt sur revenu و l'impôt sur société. بالنسبة ل TVA كيكون عندكم جوج ديال les régimes، régime d'encaissement، régime de débit. المهم حتى من بعد الا بغيتو نهضر لكم عليهم. كاين عندك informatique de gestion، المعامل 1، deuxième bac. وبالنسبة لهذا كيكون Excel، تقدروا تلقاو Sage. المهم انا درت هنا Excel، علاش؟ حيت الاغلبية يقدر مثلا هاد Sage ما يكونش installé في les PC، داكشي علاش درت لكم هنايا Excel. donc نقولوا 90% يقدر يكون Excel، وداكشي اللي بقى تقدر تراجع شوية ديال Sage، كيكون اصلا في يوتيوب. بالنسبة ل Excel كيكون الدروس ديالو تيكونوا في الطابلو، داكشي كيكون simple، زعما la somme، كيفاش تحسب la somme، كيفاش دير la moyenne، كيفاش دير les graphiques. المهم اللي عندكم اي سؤال ولا شي حاجة تقدروا تخليوه ليا. غادي ندوزو دابا لل national، هو اللي داير عليه الفيلم. donc بالنسبة لل sciences économie و sciences gestion de comptable، بالنسبة للمعاملات، sciences économie، ال mathématiques نفس ال coefficient كيكون 4. بالنسبة لل comptabilité، mathématiques financières، هنا كيختلفوا. اللي اختار أنه يدير sciences gestion SGC معامل 6، SE معامل 4. Économie générale statistique، بالنسبة ل SE فالمعامل 6، وبالنسبة ل SGC المعامل 3. بالنسبة ل économie، المهم l'orga، كتسمى l'orga كاع باختصار، بالنسبة ل SE المعامل 3، بالنسبة ل SGC المعامل 6. بالنسبة للفلسفة المعامل ديالها 2، بالنسبة لهم بجوج، و l'anglais بجوجهم جوج جوج. و l'éducation physique، كنهضروا هنا على ال sport، بالنسبة للناس اللي دايرين الاعفاء ديال ال sport خلاص ما غاديش تافيشا لكم حتى في ال bulletin. وهادشي اللي كاين، هادو بالنسبة لهم بجوج. دابا غادي نشوفوا les modules اللي كاينين عند sciences économie. Sciences économie، بالنسبة لل mathématiques فكيكون عندهم بحال بحال، donc الدروس راه نفسهم. اول حاجة كيكون عندك les limites، كيكون عندك les continuités. بالنسبة لهاد الدروس ديال ال maths فكيكونوا simples، شي حاجة بسيطة حيت ماشي التخصص ديالكم، ولكن مهم ما كيكونوش صعبين، خصهم شوية ديال préparation. الا بغيتو من بعد نقدر نقلب لكم على des profs اللي زوينين، كيشرحوا زوين، معروفين في l'économie. بالنسبة لهاد التخصص ديال ال mathématiques تقدروا تخليوها لي في commentaire ونشوف لكم. بالنسبة لهذا نكملوا. Donc بالنسبة قلنا بالنسبة لل mathématiques عندكم les limites، continuité، dérivabilité d'une fonction numérique, étude d'une fonction numérique, les suites numériques. Primitive d'une fonction numérique, fonction logarithmique, fonction exceptionnelle, calcul intégral, dénombrement ou probabilité. هادشي كامل تيكون بالفرنسي، ولكن مهم كنقول انا غادي يجيكم ساهل، شوية ديال préparation غادي يجيكم ساهل. بالنسبة لل comptabilité، mathématiques financières، sciences économie، ال partie الاولى عندكم la régularisation ديال les stocks. عندكم هنايا كنهضروا على les exercices كنهضروا على ال fin d'exercice، travaux de fin d'exercice، pardon. عندكم régularisation ديال les stocks، l'amortissement، ال provision، la régularisation des comptes de charges et produits، عندكم analyse comptable. بالنسبة لل économie générale، statistique، ال partie الاولى عندكم les concepts économiques de base. تلقاو le marché، le circuit économique، les agrégats de comptabilité nationale. ال partie 2 عندكم l'intervention de l'État، dysfonctionnement du marché، كاينه l'inflation، التضخم، dysfonction du marché، عاوتاني عندكم le chômage، وكاينه la politique monétaire، la politique budgétaire. بالنسبة ل économie، organisation administrative des entreprises، كاين عندكم partie الاولى فيها stratégie de croissance، notion de stratégie، la planification stratégique، les options stratégiques، la croissance de l'entreprise، la concentration des entreprises. بالنسبة ل partie 2 عندكم la gestion des ressources humaines، عندكم les enjeux de la gestion ressources humaines، les domaines de GRH، les relations humaines dans l'entreprise، le recrutement، formation، la gestion de carrière، le plan social، la rémunération. Donc كمعلومه غادي نتفاهموا عليها، بالنسبة باش تعرف راسك شنو اللي تتبع، شنو اللي ما تتبعش، خلي لكم هنايا واحد screen. Donc المرجع اللي حطيت لكم، كتدخلوا لهذا ال site، راه خليته لكم لتحت. فاش كتدخل لهنا كيطلع لك اطار مرجعي ديال الامتحان الوطني 2026. هما من 2020، منين كان الكوفيد، تما فين كانوا بدلوا شويه. نتفاهموا واحد الحاجة بعدا، شنو هي هذا الاطار المرجعي؟ الاطار المرجعي بحال قلت لك كنعطيك واحد الخطه، كنقول لك هاد الدرس راه كاين، يعني سير راجعوا ليا. هذا الدرس راه ما كاينش، يعني راه ما الا كتبوا لك تما ما كاينش، راه ما كاينش، ما يمكنش تمشي وتلقاه، فهمتوا؟ Donc هنايا الاطار المرجعي باش كيسهل عليك شي حاجه، كتلقى مثلا des modules ناقصين، مثلا كيوريوك القاعدة اللي غادي خصك تحفظها، شي حاجة التعريف ديالها اللي خصك تحفظ. Donc هذا الاطار المرجعي بحال قلتي الخطة اللي غادي تتبع انت. Donc هنايا داك ال site اللي حطيت لكم، فاش كتدخل لهنايا، ها هي من عندكم 2025 نفس الاطار و 2026 نفس الاطار، ولا كانت شي حاجة راه زعما تيحطوا لكم بلي راه هاد الحاجة تبدلات. المهم انا هاد ال site اللي توجيه نت ديال شي حد وداير هنايا كيحط هاد الاطار المرجعي. كتدخلوا هنايا التعليم المهني، لا، التعليم العام. Donc غادي تشوف راسك شنو داير. Donc المادة اللي كتقلب عليها، نقولوا مثلا سيدي تنقلبوا حنايا على économie و statistique، ها هي مثلا، هي هذه. غندخل هنا كيعطيك télécharger ليا داك ال PDF، ياك؟ كتعطيك télécharger داك ال PDF. ها هو دابا الاطار المرجعي، يعني كنقول لك شنو غادي تحط ليا هنا. كتبدا تشوف الدروس هما هنايا، كتشوف ال programme. مثلا عندي هنايا le marché، هادشي normalement اللي زعما ال prof اشنو خصو يقريك، recommandations، précisions. هنا كتجي ها هي ديال examen national. Donc هادشي كامل راه كاين، بحال هذا اللي في الوسط، نفس الحاجه. Donc كاين، غنجيو هذا الثاني، هاد مثلا هنايا قالوا لك les agents économiques، ياك؟ Les opérations et les flux. فاش كتجي لهنا كتلقى هاد اللعيبة gris، يعني كنقول لك هاد الحاجة راه ما كايناش في الوطني. شفتوا باش كاين في هاد الاطار المرجعي؟ يعني ما كتبقاش خدام غير هكاك. نفس الحاجه، هما تيعطوك شنو خصك normalement تعرف، كيفاش تحسب كل حاجه. المهم هادشي كامل تيكون عندك بحال ال référence باش كت préparer وباش كتعرف اش راسك شنو خصك دير. بحال مثلا هنايا بنك المغرب، établissement crédit، هنايا فاش غادي تجي le système financier، يعني ما كاينش، راه داروا لك واحد اللعيبة gris، يعني راه ما كاينش. Donc هادشي بالنسبة للاطار المرجعي. مثلا بغينا نشوفوا حنايا شي حاجة اخرى، جي سيدي لهنايا. المهم كتشوف غير المسلك علوم التدبير المحاسباتي، مسلك علوم اقتصاديه، كترد البال غير لهنا باش تعرف راسك فين. المهم هنا راه كاين كلشي، كاينه هنايا الرياضيات، ال maths، هي علوم الاقتصاد والتدبير، حيت ال maths راه بالنسبة ليهم بجوج نفس الحاجه. ها هي. Donc هادو كاملين راه ديال l'économie. كتدخل لكل حاجة نفس الحاجه، كتدخل PDF، كتخليه عندك باش كتبقى ترجع كل مرة باش ما تلقاش راسك préparيتي شي حاجة اللي اصلا ما غاديش تلقاها وضيعتي فيها الوقت. شكرا حيت تفرجتوا حتى الاخر. واحد abonné، commentaire، و sinon عندك شي سؤال ولا شي حاجة تقدر تخليه ليا ولا تصيفطوا ليا في انستغرام.